Salut les amis, j'espère que vous allez bien. J'espère que راكم غادي مزيان مع la préparation ديالكم pour l'examen régional. في هاد لا فيديو هادي ما غاديش نطول عليكم. غادي نعطيكم واحد l'information ou plutôt واحد le conseil très important pour réussir l'examen ديالكم ديال الفرنسي. Comme vous le savez, les vidéos اللي كيهضروا على les conseils ديال كيفاش vous devez passer l'examen, كيفاش غتبريباريو بور ليكزامان، شنو اللي خصك تحفظ شنو اللي ما خصكش تحفظ، كيفاش تنظم وقتك، هادشي كتير بزاف. مي البروبليم سي كو الناس اللي كيديروا هاد لي فيديو سورتو في يوتيوب تيكون لا دوغي ديال لا فيديو طويله بزاف، سو كي فيك لي ستوديون ما كيتبعوش لا فيديو كامله و ما كيشدوش ليسونسيال من دوك لي كونساي. دوكو غنبقى نلوح لكم دي كونساي هكا بريفمون، غادي نعطيكم ليسونسيال ديال ليسونسيال. اوكي لو كونساي راه بسيط، مي علاش غتشتغل بيه وكيفاش غتشتغل بيه هي فاش بقات. لو كونساي هو انك ما تركزش على الحفاظه بزاف، و بلوتو تركز غير على الحفاظه سورتو في الفرنسي. علاش؟ جو سوبوز كو راكم عارفين لي زيكزامان ديال الفرنسي كيفاش يتحطوا. الا ما راكمش عارفين كتبوها لي في لي كومونتير نشرح لكم لا ستركتور اللي نورمالمون كيتحط بها. دونك الا كنتو عارفين كيفاش يتحط غتكونوا عارفين انه لي كيسيون اللي مرتبطه بلا ليكتور ديال لوفر كامله راهم قلال بارابور، ماشي غير قلال بارابور او كيسيون الاخرين، مي بلوتو كيكونوا او ماكس دو كيسيون. لي كيسيون الاخرين تيكونوا كلهم مرتبطين بلا ليكتور ديال لو باساج اللي كيحطوا لكم في ليكزامان. دونك اللي مطلوب منك نورمالمون هو انكم تقراو الباساج تفهموه وتجاوبوا على لي كيسيون دو كومبريهنسيون. نورمالمون هاد لوبيراسيون يقدر يديرها اي ايتوديون في بريمير في كوليج ولا في ليسي، يقرا الباساج يفهمو ويجاوب على لي كيسيون. دونك الحاجه اللي خصكم تدربوا عليها واللي غادي تخلي البريباراسيون ديالكم تكون افيكاس وبسيطه هو انكم تدربوا على انه اي باساج تحط لكم من اي اوفر تقراوه وتفهموه، واخا ما تكونوش عارفينه فين جا، واخا ما تكونوش عارفينه على شنو كيهضر. دونك تقراوه، ما فهمتوش شي كلمات تحاولوا تفهموهم من لو كونتكست وما تبانيكيوش، سورتو ما تخلعوش باسكو تقدر تكون حافظ لوفر وهي حاجه صعيبه. كاينين الناس اللي كانوا كيحاولوا يديروها، مي جو كونساي با انكم تحفظوا لي باساج اللي تحطوا قبل، اولا ديروا شي ميثود بحال هكا ديال الحفاظه 100%، حيت ان فان كونت غيتحط لكم نفس الباساج اللي مثلا حفظتو وما تعقلوش عليه وغتخليو اكثر. دونك حاولوا تدربوا على انكم تقراو وتفهموا وتحاولوا تجاوبوا بلا ما انكم تحفظوا لي ديتاي ديال لي ديتاي. الحفاظه غادي نوصلوا للمرحله ديالها وغادي نقول لكم شنو خصكم تحفظوا في لي